ولا طيب الآن الرئيس عبد الفتاح السيسي يوقع اتفاقية التعاون العسكري بين مصر وفرنسا. طبعا زي ما حضراتكم شايفين الرئيس السيسي يشهد التوقيع بين الفريق صدقي صبحي ووزير دفاع فرنسا. زي ما احنا شايفين دي صفقة طبعا مهمة جدا، هيكون ليها 24 طائرة وفرقاطة ومجموعة من الذخائر الحية. تأثيره ده بالنسبة لنا ايه، او يعني هيفرق ايه النقلة اللي هيقدمها؟ لا طبعا لعدة اسباب. السبب الاولاني تنويع مصادر السلاح، لم تعودي خاضعة للاملاءات والضغوط الامريكية من ناحية فيما يتعلق بالتسليح الامريكي فقط. ثانيا تتمتع بجزء من الاستقلالية وحرية الحركة فيما يتعلق بحجم التسلح في المرحلة القادمة. بالإضافة لأنك ستستطيع أن تملكي زمام المبادرة فيما يتعلق أفتكر توقيتها كمان مهم، يعني يمكن الظروف خدمت نتاج عام كامل يعني إنه ده حصل بالتزامن مع هذه الضربات. لكنها الآن استغرقت عام كامل من المفاوضات بين الأجهزة العسكرية المصرية ومع الأجهزة الفرنسية، وهي المرة الأولى التي تبيع فيها الحكومة الفرنسية طائرات رفال لدولة عربية أو دولة في العالم. بعد ذلك هناك البرازيل، هناك الهند، الجزائر منذ عام 2006 تسعى بكل جهد وبكل حركية للحصول على عدة طائرات لكنها فشلت. أعتقد أن فرنسا الآن تعقد أولى صفقات في تاريخ بيع هذه الطائرة لأول دولة في العالم وهي في مصر، وهذه الطائرات سيكون لديها دور كبير في تطوير وتنويع وإضافة قوة عسكرية ضاربة للقوات المسلحة المصرية في المرحلة القادمة فيما يتعلق مكافحة الإرهاب وحماية المجرى الملاحي في قناة السويس في المرحلة القادمة. وهذا إضافة أو قوة عسكرية مضافة لقوة الإسناد والدعم العسكري المصري. تمام. طبعا الآن قائد القوات البحرية أيضا يوقع على الفرقاطة أيضا والتعاون العسكري ما بين مصر وفرنسا، فده أيضا استكمال جزء من الصفقة. صفقة 24 يعني طائرة رفال، فرقاطة متعددة، مجموعة من الذخائر الحية. نسمع جزء بعد إذنك من المؤتمر يا أستاذ أشرف ونرجع تاني. اتفضلي. شركة DCNS الفرنسية لتدبير الذخائر الخاصة بالفرقاطة فريم. La société DCNS pour les munitions de la frégate FREM. ويمثلها السيد رئيس مجلس إدارة الشركة. Représenté par le PDG de la société. لتوقيع العقد مع السيد اللواء بحري أركان حرب. Pour signer le contrat avec Monsieur le Général أحمد خالد حسن سعيد. Ahmed Khaled Hassan Saïd. رئيس شعبة عمليات القوات البحرية. Le chef des branches des opérations de la marine. ورئيس لجنة الممارسة والتعاقد. Et le chef de la commission de contrat. شركة MBDA الفرنسية لتدبير الصواريخ الخاصة بالفرقاطة فريم. La société française MBDA qui est chargée de fournir les missiles concernant la frégate FREM. ويمثلها السيد رئيس مجلس إدارة الشركة. Représenté par Monsieur le PDG de la société.
لتوقيع العقد مع السيد رئيس شعبة عمليات القوات البحرية pour signer le contrat avec monsieur le chef de branche des opérations de la marine ورئيس لجنة الممارسة والتعاقد et le chef de la commission de contrat. القوات الجوية L'armée de l'air, شركة داسو الفرنسية لتدبير طائرات الرافال la société française d'assaut pour les avions Rafale, ويمثلها السيد رئيس مجلس إدارة الشركة représentée par monsieur le PDG de la société, لتوقيع العقد مع السيد اللواء طيار أركان حرب pour signer le contrat avec monsieur le général منتصر مناع ميهوب Montassar Manna Mayoub, رئيس شعبة تسليح القوات الجوية le chef de branche d'armement de l'armée de l'air ورئيس لجنة الممارسة والتعاقد et le chef de la commission de contrat. شركة MBDA الفرنسية لتدبير الصواريخ والذخائر الخاصة بالطائرات الرافال La société française MDA en ce qui concerne les missiles et les munitions de Rafale, ويمثلها السيد رئيس مجلس إدارة الشركة représentée par monsieur le PDG de la société, لتوقيع العقد مع السيد رئيس شعبة تسليح القوات الجوية pour signer le contrat avec monsieur le général, le chef de branche d'armement de l'armée de l'air ورئيس لجنة الممارسة والتعاقد et le chef de la commission de contrat.
بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom de Dieu clément miséricordieux, الصديق العزيز cher ami, جون إيف لودريان Monsieur وزير الدفاع الفرنسي، Monsieur Jean-Yves Le Drian, le ministre français de la Défense. يسعدني أن أرحب بكم وبالسادة أعضاء الوفد المرافق لكم في بلدنا. Permettez-moi de souhaiter la bienvenue à la délégation française et à vous-même, Monsieur le ministre, dans notre pays. الذي يعتز بعلاقات الصداقة التاريخية التي تربط بين شعبينا في فرنسا ومصر. Qui tient beaucoup aux relations historiques d'amitié qui lient le peuple français et le peuple égyptien. منذ قرون عديدة حفلت بالعمل المشترك على كافة الأصعدة واتسمت بالاحترام المتبادل والمصداقية. Depuis des siècles, cette profondeur historique s'est caractérisée par un travail bilatéral de qualité. إن لقاءنا اليوم بداية لمرحلة جديدة من العلاقات الاستراتيجية المصرية الفرنسية. Notre rencontre aujourd'hui ouvre une nouvelle période de relations stratégiques entre la France et l'Égypte. والتي توجت اليوم بتوقيعنا اتفاق حصول مصر كأول دولة صديقة للجمهورية الفرنسية على شراء 24 طائرة مقاتلة فرنسية من طراز رافال. Nous sommes très fiers d'être le premier pays ami qui sera équipé de Rafale. Le point clé de cette signature consiste évidemment en la livraison de 24 avions de combat Rafale. التي تعد فخر صناعة التكنولوجيا العسكرية الفرنسية والفرقاطة البحرية الفريم التي تعد إضافة متميزة في قدرات البحرية المصرية. Qui correspondent à la pointe de la technologie et sont l'honneur de l'industrie militaire française, ainsi que la frégate FREM. هذا الاتفاق الذي يحظى باهتمام ورعاية الرئيس فرانسوا أولاند والرئيس عبد الفتاح السيسي تأكيدا على حرصهما على دعم هذا التعاون الذي يعد رمزا لتطوير العلاقات المشتركة في هذه المرحلة الاستثنائية. Ces contrats qui ont été réalisés grâce aux auspices conjoints du président François Hollande et du président Abdel Fattah el-Sisi, cette coopération représente un grand développement de relations bilatérales dans une période exceptionnelle. في هذه المرحلة الاستثنائية التي تراعي صالح شعبينا وشعوب العالم وأمن واستقرار منطقتنا في إطار من الشراكة الإيجابية الجادة. En prenant en considération les intérêts de nos deux peuples et des peuples du monde entier, ainsi que la sécurité et la stabilité dans notre région. إننا نعيش سويا مرحلة تمثل تحديا غير مسبوق لبلدينا وللمجتمع الدولي حيث تفشت ظاهرة الإرهاب البغيض. Nous vivons ensemble dans une période exceptionnelle qui représente un défi exceptionnel pour nos deux pays et pour la communauté internationale où le phénomène du terrorisme s'est étendu en menaçant la sécurité et la stabilité de nos peuples. وباتت تهدد أمن واستقرار شعوبنا ولقد بدأت حربنا ضد هذا الإرهاب والتطرف منذ عام ونصف بعد ثورتي 25 من يناير و30 من يونيو إدراكا منا بمخاطره التي تهدد مجتمعنا واستقرار شعبنا. Notre combat contre le terrorisme et l'extrémisme a déjà commencé depuis une année et demie après la révolution du 25 janvier et la révolution du 30 juin en prenant conscience de ces menaces et de ces dangers sur notre société. وليس هناك شك في أن استقرار مصر وأمنها دعامة أساسية لاستقرار أمن الدول المطلة على المتوسط بكاملها وكذلك دول الاتحاد الأوروبي وخاصة بلدكم الذي عاش خلال الفترة الماضية حوادث إرهابية لا يمكن إغفالها أو التغاضي عن مواجهتها حتى تسلم شعوبنا من شرورها. Sans aucun doute, la stabilité et la sécurité de l'Égypte sont une base essentielle pour la stabilité et la sécurité des pays du bassin méditerranéen ainsi que le pays de l'Union européenne, surtout votre pays qui a été confronté
ces derniers mois à des actes terroristes dont la portée doit être prise en compte aujourd'hui par nos deux pays. إن تعزيز التعاون بين فرنسا ومصر في المجال العسكري يعد نقلة كبيرة وهائلة في العلاقات الفرنسية المصرية في ظل الظروف الراهنة التي يمر بها بلدانا والتي تتطلب الوقوف جنبا إلى جنب لمواجهة التحديات الإقليمية والدولية والتهديدات التي تواجه الأمن والسلم الدوليين بتفشي ظاهرة الإرهاب وتزايد مخاطرها. Le renforcement de la coopération franco-égyptienne dans le domaine militaire représente une nouvelle phase historique dans les relations franco-égyptiennes pendant cette période très sensible que nos deux pays affrontent actuellement, cette période qui exige l'union et la solidarité pour pouvoir faire face aux défis régionaux et internationaux, en particulier les actes terroristes qui menacent la paix et la stabilité internationale. وأخيرا أود أن أعرب لكم عن سعادتي بلقائكم في بلدنا وعن عظيم تقديري لكم والوفد المرافق راجيا لكم ولبلدكم الشقيق مزيد من التقدم والازدهار. شكرا جزيلا. Enfin, je voudrais exprimer ma joie de vous rencontrer dans notre pays et de mon appréciation pour la délégation française. Je souhaite le progrès et la prospérité pour votre pays et pour vous. Merci beaucoup. Merci. Monsieur le ministre, cher général. طبعا ده كان جزء من مراسم توقيع اتفاقية التعاون العسكري بين مصر وفرنسا، وهو أمر مهم طبعا يبقى عندنا تنوع في السلاح يا أستاذ أشرف، ما نبقاش فقط يعني سلاحنا من مصدر واحد.